السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإنني الحقير الفقير بهذه المناسبة السعيدة المباركة في هذا الموسم المبارك وهذا هذه البقعة المباركة وأمام هذا الحضور المبارك أشارك بكلماتي بعنوان ضوابط العمل بالأيسر من أقوال الفقهاء. ولي في ذلك كلام بدأت فيه بكلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، وهو كلام رصين إلا أنه طويل، نقلته من كتابه درء تعارض النقل والعقل. فأهم ما قال أن الله سبحانه وتبارك وتعالى، ليس كلامه ملخصه، أن الله تبارك وتعالى أكبر ناه وأكبر منفذ للأحكام الشرعية، وهو أعلم بعباده، وليس أعظم تيسيرا على مأموريه وأعظم رفعا لما لا يطيقونه عنهم، فهو سبحانه وتعالى فوق الجميع. وهو يقول حينما يقول كتب عليكم الصيام، يقول يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم يؤكد خذوا عني مناسككم. وفي نفس الوقت إذا جاء السائل في موسم الحج يوم النحر يقول افعل ولا حرج. فهذه الشريعة الإسلامية السمحات. الرسول صلى الله عليه وسلم يؤكد يقول إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. فهذه كلها تدل على سماحة الإسلام ويسره، إلا أن لهذه التيسيرات والترخيصات وضوابط وقواعد ذكرها العلماء والمحدثون والفقهاء. فإنني في هذه العجالة ما أريد أطيل على أصحاب الفضيلة، فإنني قسمت بحثي إلى مطالب كثيرة عديدة ولخصتها في 5، وذكرت فيها الرخص الشرعية ثم رخص الفقهاء. وعند هذا الجمع المبارك ليس بخاف الفرق بينهما وماذا يراد منهما. مرور الكرام من هذه المطالب، ومنها بيان أن الاختلاس بنفسه ليست بحجة. والمطلب الثالث هو تتبع رخص الفقهاء، وفيه أقوال العلماء معروف، إلا أن جماهير من العلماء في ذلك يقولون لا يجوز. بالنسبة إلى القول الثاني ويقولون كتبت فيه لا يجوز، وإليه ذهب جماهير أهل العلم، ومنهم ابن حزم الظاهري والغزالي والنووي والسبكي وابن تيمية وابن القيم والشاطبي، بل نقل ابن حزم وابن عبد البر الإجماع على ذلك، وهو تتبع الرخص، الأخذ بأخف الأقوال في المسائل الخلافية. هؤلاء لم يجوزوها. وأما القول الثاني فقالوا بجوازه، وبه قال السرخسي والعز بن عبد السلام، نقله ابن حجر الهيثمي وشهاب بالدين القرافي وكمال الدين بن همام وصاحب سلم الثبوت في علم الأصول.
كل ذلك مستدلا بأن الإسلام والشريعة الإسلامية توسر وتبني على سماحته ويسره. وكذلك ذكرت الفرق بين تتبع الرخص والأخذ بالأيسر وبين تتبع الرخص والتلفيق، وهذا معلوم فيه وفيه عموم وخصوص من وجه كما ذكره الفقهاء في ذلك. وأما المطلب الخامس ضوابط العمل بالأيسر من أقوال الفقهاء، فذكرت فيه عدة ضوابط. الضابط الأول أن يكون القول الأيسر مبنيا على دليل شرعي معتبر، وهو من أهم الضوابط وأخطر الشروط للتيسير في الفتوى. فالقول بالتيسير لا بد له من دليل يسنده ويؤيده من أدلة أصول الفقه المعروف. وذكرت فيه ماذا يخرج ويحترز من هذا الضابط، وقلت فيه أنه القول الذي اختير بناء على التشهي واتباع الهوى وليس له دليل شرعي معتبر. وذكرت فيه كلام الذي رواه ابن عبد البر عن سليمان التيمي قال: إن أخذت برخصة كل عالم اجتمع فيه كالشر كله. وقال الإمام الذهبي رحمه الله: من تتبع رخص المذاهب وذلات المجتهدين فقد رق دينه. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله: من تتبع ما اختلف الفقهاء فيه واخذ الرخص من أقاويلهم فهو يعني قريب من الزندقة أو مثل ما قال. وفيه أقوال كثيرة للأئمة في ذلك. وفي من الاحترازات من هذا الجانب هو الذي اختير على التعصب المذهبي مع كونه ضعيف المأخذ. قال العز بن عبد السلام: ومن العجب العجاب أن الفقهاء المقلدين يقف أحدهم على ضعف مأخذ إمامه بحيث لا يجد لضعفه مدفعا، ومع هذا يقلده فيه ويترك من الكتاب والسنة والأقيس الشريعة لمذهبه جمودا على تقليد إمامه. والكلام طويل في ذلك ذكره العلماء، ونكتفي في هذا الضابط على هذا القدر. والقاعدة الثانية وفيه ذكرت الضابط الثاني ألا يكون يا شيخ نصف الدقيقة. نعم نصف الدقيقة. وأن يكون الأيسر معارضا. والضابط الثاني والثالث كلها من هذا الباب الرابع والخامس. وذكرت في الخامس أن الضرورات تبيح المحظورات، وفيه ينسى كثير من الناس حينما يقولون بهذه الضابطة يستعملونها ويتركون فيه قولا جامعا بليغا: الحاجة تقدر بقدرها. وبهذا انتهينا من هذه الكلمات. ولفضيلة الشيخ مدير الجلسة ولأصحاب الفضيلة العلماء وخاصة معالي الوزير وبما فيه من الإخوة الأفاضل قدروا لنا تقديرا وقاموا بالحفاوة البالغة. وهذه الدولة الرشيدة وعلى رأسها خادم الحرمين الشريفين وولي العهد الأمين أيدهم الله بنصره العزيز. نشكرهم شكرا جزيلا واضحا على إتاحة هذه الفرصة ولتقديم تسهيلات وخدمات عظيمة منقطعة النظير في هذا الباب لا مثيل لها عبر التاريخ. فأشكرهم وأدعو لهم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا فضيلة الشيخ أصغر علي رئيس جمعية علماء الحديث في الهند على ما تفضل به من ذكر بعض ضوابط العمل بالأيسر من أقوال الفقهاء، وما ذكره من تجنب تتبع الرخص الذي قد يؤدي إلى أو يؤدي غالبا إلى ما لا يجوز شرعا. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، وأتقدم بالشكر الجزيل
المملكة العربية السعودية الشقيقة ملكا وولي عهد وشعبا وحكومة. ويمتد الشكر والثناء لفضيلة ومعالي الدكتور سيد الوزير توفيق الربيعة على حسن التنظيم والضيافة وحسن الاستقبال. مداخلتي تتعلق بعدد من التذكير ببعض القواعد الأصولية المتعلقة بموضوع الرخصة والتيسير، خاصة في مسألة أو قضايا الحي. من هذه القواعد الأصولية: المشقة تجلب التيسير، فإن المشقة سبب من الأسباب التي تجلب التيسير. وأيضا قاعدة أخرى متصلة بهذه القاعدة، وهي إذا ضاق الأمر اتسع. أيضا عبارة للإمام سفيان الثوري وهو يقول في هذا السياق وفي هذا النطاق: إنما الفتوى الرخصة من عالم، أما التشدد فيحسنه كل أحد. ومن الضوابط المتعلقة بمسألة التيسير صدور الرخص عن مؤسسات مختصة بالفتوى لا عن أفراد. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا معالي الدكتور أسامة حسن محمد، وزير الأوقاف الشؤون الدينية والأوقاف جمهورية السودان. ما زال عندنا بعض الوقت، فإن كان هناك مداخلة أخيرة أو سؤال. معالي الشيخ عبد الرحمن، حياك الله. ما تبقى من نصيب المداخلين إلا دقيقة واحدة، فإن شئت فخذها وإن شئت فلا تزد عليها. لكني بأكد على الشق الثاني من الندوة، وهو التقيد بالأنظمة المرعية. كان الحديث كله عن الرخص، التقيد. أحسنتم معالي الدكتور، ولهذا أنا أريد أن أحسنتم معالي الشيخ. مكانة ولاة الأمر في أيضا سن الأنظمة التي فيها تحقيق المصالح. حكم الإمام في الرعية منوط بالمصلحة. تجسيد مكانة ولاة الأمر وهم الأمراء والعلماء. والحمد لله في هذه المسألة مثل لا حج إلا بتصريح تأكيد عليه، وأنه من لوازم الاستطاعة المعاصرة. فشكر الله لكم تجسيد مكانة ولاة الأمر من الأمراء ومن العلماء، والرجوع إليهم في التقيد بالأنظمة والتوجيهات والتعليمات. هذا مما يؤكد يسر الشريعة وضبط الأمور ورفع الحرج، ونسأل الله للجميع القبول والتوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا معالي الأستاذ الدكتور عبد الرحمن السديس. العطف هنا فيما يظهر لي أنه عطف جزء على كل، وأن الأنظمة المرعية هي جزء من صدر العنوان، من حيث ما يكون في محل الترخص أو ما يكون في محل العزيمة. فالعطف بعض الأحيان جزء على كل ليبرز ذلك الجزء لأهميته، وليس للتغاير بين المعطوف والمعطوف عليه من كل وجه. شكرا معالي الدكتور، شكرا معالي الدكتور. والآن نرجع إلى أصحاب المعالي والفضيلة المتحدثين على المنصة، ونبدأ بمعالي الأستاذ الدكتور يوسف السعيد إن كان له تعقيب على ما أثير من مداخلات وتعليقات ونحوها، فليتفضل مشكور. الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. كما ذكر معالي الشيخ الدكتور عبد الرحمن السديس ما يتعلق بمراعاة القواعد التي تضعها أو التي يضعها ولاة الأمر، وبخاصة فيما يتعلق
بمناسك الحج. رأينا بعد أن صدر قرار هيئة كبار العلماء أو بيان هيئة كبار العلماء من يناقض بفتاوى فردية هذا البيان ويستدل عليه بأدلة لو نظر فيها بإنصاف لعلم أن هذه الأدلة التي هو تكلم بها أنها رادة عليه وليست تصلح دليلا لما ذهب إليه. ولذلك فإنه كما تقدم في الكلمة الأولى أرى أن مثل هذه يعني الرخص أن تصدر من الهيئات العلمية وليس من الأفراد، لأن الهيئات العلمية لها مقامها في العالم الإسلامي ولله الحمد، وبخاصة أن هؤلاء العلماء الذين تكلموا في مثل هذه الأمور إنما تكلموا فيها بعد أن اطلعوا على ما اطلعوا عليه من الأمور النظامية ومن الأمور الأمنية ومن الأمور الصحية وغير ذلك. فمثل هذه الأمور إذا صدرت من هذه المجامع علم أنها مبنية على قواعد وليس مجرد أهواء أو ضعف في الاستدلال أو ضعف في تنزيل الواقعة ونحو ذلك. وصلى الله على محمد. شكرا معالي الدكتور. فضيلة الشيخ أصغر، لديكم تعليق شيء؟ نصف دقيقة، الوقت ضاق علينا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا قول بعد قول فضيلة الشيخ سماحة الشيخ السديس، وأمامنا إمام في الفقه والوصول وما إلى ذلك الشيخ ابن حميد حفظهم الله وكل ما أفادوا. ولكن أقول كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول دائما لا دين بغير إمارة ولا إمارة بغير طاعة، فالطاعة ولي الأمر هو جامع لجميع هذه المشاكل، تصريحات أو ما إلى ذلك. وأنا في الهند قد سمعت كثيرا، وفي العالم أيضا أنتم سمعتم كثيرا، حينما جعلت المملكة المحروسة تتوسع في المطاف فكانت هناك هتافات وأقوال بما لا يرضى به العاقل. ولكن في ذلك الوقت نحن قلنا لبعض الفقهاء في بلدنا أن هاجر عليه الصلاة والتسليم مشت في هذا المسعى، يعني فيوم من الأيام تقيد الناس الحاج أن يمشوا على عثرات قدمها، ففهم القضية في ذلك. والآن التصريحات أهم شيء وأهم ما قيل، والمملكة تحرص حرصا بالغا شديدا على أن يكون هناك علماء ربانيون يفتون في ذلك جماعيا، فلا كلام بعده إذا أفتوا في هذا الباب. والسلام عليكم، شكرا جزيلا وعليكم السلام ورحمة الله. شكرا فضيلة الشيخ.